أزول فلاكم تاع السلام عليكم البنات، سلامات لمثكم بخير وعلى خير. ساكني ويد dessert ذ الياغورت بخام. مثلا جبنا شكارة تاع حليب وقسمناها على زوج، نصف اللي بارد ندير فيه 4 مغارف تاع سكر مع البطاطا تاع الياغورت مع l'arôme تاع ال fraise. النص الاخر نديه فوق الفرن باش يسخن. كي ديروا les doigts نتاعكم ما تحرقوش. من بعد نخلط كلش مع بعض، نتركوه في جهة باش يتخمر على راحته. هذا حداين ما الا زدوك المستوك يجمع تحرك مستوك بيا. ومن بعد تاع طرشون تاع ال four يحمى déjà ترمس داخل la nuit complète باش كنتي تخمر كاين صباح نعمل 5 الصباح حتى ديك السمديت. يا البنات كي نخلطوه كاع نحطوه بجيه ونجيب الطرشون باش نغطوه به مليح. ومن بعد ندخلوه في ال four كان سخون من قبل، ومن بعد يتخمر la nuit complète ولا من الصباح حتى العشاء كيما تحبوا. كي يتخمر bien نتوما تجبدوه، تقدروا برك بال fouet تحركوه بلا ما mixeur bras. هذا حداين بلا ما تخمم mixeur bras ذاكي parce que تاع شطحة مغامان تخمم كان fouet تحرك مثت تبغى مثت الشمس تاكني عمر تاكنا فنجالات الشمس تاكن normal. سلام كنت عجب حاجة يسهل الماضي ماضي ولو كنت كنت تجي لهنا فيديو نيض ان شاء الله ولا متك ما الطرف. وناس باب الواد وناس بولوغين.